السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا الملك القدوس والله الذي لا الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم. माशाल्लाह जज़ाकल्लाह खैरा।